يا أهالي حمص وأهالي الخالدية، حمص الخالدية باسمي وباسم كل حرائر حمص وشباب حمص وأولادها، أنا أختكم وبنتكم وأمكم، بحط لكم وبوجه لكم نداء كلياتنا مشان كلكم تعرفوا نحن ما بشرفنا نبعث أولادنا على مدارس نقتلت فيهم أبهاتهم ونهارهم. ونحن وبقول من هالمنبر الكريم ومن هون بقول كل أب أو أم بيبعت ولده على المدرسة هو متخاذل معنا، وما بنسامحه بنوب بنوب بنوب، لأنه هالمدارس حطوها حتى يرجع أبهاتنا وأولادنا. الأمن السوري، الأمن السوري خاين وجبر الجيش إنه يخون بلاده ويخون أهله، بس نحن كلياتنا معنا أقوى سلاح، سلاح الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ونحن وباسمي وباسم كل حمص، وهذا الكلام كل حرائر حمص وكلتني قلتم يا أي شاب أو أي من الرجال فيكم المتخاذل اللي قاعد ببيته وعم يشرب فنجان قهوة، يلي لهلا النخوة ما حركته ودموع السكانة ما حركته، يجي لعنا نحن الحرائر لنعطيه نخوة. كل واحد قاعد ببيته لا تتأجر على إجر عم يشرب قهوة، ونحن عم نبكي على أولادنا، ما بنسامح بنوب بنوب. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وهلا نحن لا عنا دراسة يا شباب. الله يحميكم، الله يحميكم. ولو اعتقلوكم ولو قتلوكم ولو عذبوكم، نحن عم ندفع اولادنا تطلع تتظاهر، لانه نحن اصحابين الحق، وصاحب الحق الله بيقويه. ولا اله الا الله، لا اله الا الله، ولا عدو الله. وهلا بس حاب اقول هالكلمه اخر شيء وما عاد لكم اي شيء، بس كلمه لاهل حلب بحب اقول لهم هني واهل طرطوس، ويا اهل حلب.